هو مش مثقف سياسيا فقط وإنما زعيم العصابة. أسامة صباح النور. صباح النور. محليها التهمة هذه، تهمة بنينة، تهمة حلوة، تهمة على قد، تهمة مزيان، ما جبنا حتى شيء من روسنا. يا ليلى صباح الورد وصباح الفل. وانا زاد ما جبت شيء من راسي، كل شيء من اللي قاعدين نشوفوا فيه ونتفرجوا فيه ونسمعوا فيه، وكل يوم نسمعوا غريبه. مش كان في اللي صاير في البلاد، حتى في الميديا زاد كل يوم نسمعوا غريبه. وكان بودي اني نحكي في المحتوى الاعلامي اللي قاعدين نتفرجوا فيه في التلفز. لكن البارح لقينا رواحنا عقب الليل قدام سكوندال نوعا ما، بأنه الحكاية تنشرت على فيسبوك وعلى انستغرام. دونك حبيت نفسر، نحكي على اللي نشرته البارح مريم بن مامي. مريم نعرفوا اللي هي خرجت من ايكيب هذه اخرتها، وبطبيعة خروجها ما تفهمش شنو هي قالت اسباب خاصه بيرسونيل. هي قالت اسباب خاصه. سوف كو احنا البارح اللي شاف على فيسبوك وعلى انستغرام يعرف الكونت نتاع الجوكر. الجوكر هذا نوعا ما كيما الستيل نتاع البابارازي اللي نشوفوا فيه في فكر سامي الفهري. هو يعرف الخفايا والكواليس ونوعا ما الفضائح بين قوسين نتاع بعض الاعلاميين والفنانين وما الى ذلك. دونك البارح نشر فيديو، هو مكالمه مسربه نسبها علاء الشابي وسمير الوافي، اللي كانوا يحكيوا فيها بطريقه نوعا ما خايبه، مش نوعا ما خايبه بيان سور على مريم بن مامي. وبالطبيعه مريم بن مامي نشرت نفس الفيديو على الكونت فيسبوك نتاعها وعلقت. الفيديو هذه تنشرت اولا على انستغرام في كونت الجوكر بيان سور. ونعرفوا هذايا الجوكر اللي هو معناها شخصيه مازالت نوعا ما مجهوله غامضه، شكونه بالضبط، منين يجيب في التسريبات. وانا حتى التسريب تليفون معناها كوميونيكاسيون بين زوز، شكون سجل شكون معناها ما نعرفش. انا نقولوا احنا منسوبه للزوز اطراف هذوما، معناها واحد فيهم باع الاخر، فما طرف ثالث في الموضوع سجل. كيف تسجلت هالمكالمه هذه اللي انا نحب نسمعكم شويه منها بعد ما نظفت. ما باش نقول لك خاطر انا سمعتها احنا حاولنا بالطبيعه ننظفهم بي واللي ما يتعداش، ونحاولوا نسمعوا شويه من المكالمه. وقولوا لي الاصوات منسوبه لعلي الشابي وسمير الوافي، اسكو صحيحه ولا نخلي الحكم بالطبيعه للمستمعين. اسمعني، ايش بها الاخرى مريم بن مامي؟ ايش بها تقبح؟ تحب الهيج عليها؟ مش انا راه ماذا بي بس هات نكلم الجوكر نحلها امور تنشيط. اي بربي عادي. بس عندك حاجه ولا كذا؟ اي عندك حاجه كان عندك حاجه هكا ما تعدتش قبل ولا كذا؟ ابعث لي، خلنا نبعث له يركح الامور الكل. لا قدو وكذا تنشيط يعرف كل شيء. اي تعرف اللي مش شويه خريب ده تو كل شيء. بون قال باش نكلم شكون؟ الجوكر. قال الجوكر. اي تي سامحني، هو الجوكر فضحك معناها. سي مالورو الحق. شو باقي راهو هذا باقي نعاودوا نقولوا اللي راهو نسب هذا نسب كل شيء جائز اليوم مع التقنيات الحديثه والتركيب وما الى ذلك. اكزاكتومون اي نسب الى بالطبيعه سمير الوافي وعلى الشابي اللي هما يظهر لي حتى لتوا ما علقوش ما فما حتى شيء. الوحيده اللي علقت على الموضوع هي مريم بن مامي، كتبت بيان سور تدوينه، نشرت الفيديو، قالت انا مانيش نعمل حتى كومنتير، باش نخليكم انتم تسمعوا وتحكموا ما وراء وحقيقه وحكايه بين قوسين على مصطلح الرجوله. قالت اللعبه القذره، قالت مساس بعرض العباد بالكذب والافتراء، وقالت تاريخ تسجيل بلوتو يقعد في التاريخ، وحكايه زاد بين قوسين سامحوني في الكلمه على القذاره. هذا تعليق مريم باختصار شنو اللي جاي فيه بعد ما نشرت الفيديو هذا.
بصراحه نقولوا احنا راهو المشاكل والكلاش موجودين في لي دومين الكل. لكن كي نسمعوا حاجه من النوع هذايا بصراحه ما تليقش. اذا كان ما نحبش نقول الى حد الان لا صحيحه لا غلط باقي منسوبه للاشخاص هذوما، لكن بصراحه حكايه ما تليقش. وراو قلنا مع التقنيات الحديثه اليوم وكل شيء نجم يتسجل ويتنشر وكذا ومم حتى يتركب بالطبيعه. اما نستناو عليه ولا لا نستناو بالطبيعه تعليق منهم الزوز يوضحوا كيفاش. كان صحيحه كان نقعدوا مو في سيبوزيسيون بالطبيعه فرضيه بصراحه سامحوني في الكلمه ديغولاس الحق نتاع ربي. باسيس مش حد والله لا انحطاط كبير كبير برشا من هذا اكبر منشطين تتلافز في البلاد معناتها الكريم دي كريم هذوما زوز معناتها من اقوى من احسن ما عندنا. هذاك علاش ديما نقولوا مش ما تتحلوش الاولاد. هذاك علاش ديما نقولوا راهي الحكايه هذيا منسوبه الزوز اسماء اللي الناس تعرفهم وتعرف اعمالهم وتعرف خدمتهم وتعرف كل شيء، ونقعدوا ديما نستناو اذا كان الحكايه بالحق ولا مش بالحق ولا شنو اللي وراها بالضبط. لا ينهدك والله لا بالرسمي ما نحبش انا حكايه معناها ماناش ناقصين احنا مشاكل في الاعلام. انا مش اليوم تخرج للعباد كيف ما قلت انت بالحق تمنيت مثلا نحكيو على البرامج شنو اللي فيها بعد تقرا تعليق وتجبدوا في الكذا في العباد مش معناها حكايه خرجت ولازمني نحكي عليها. وكان ما نحكيش عليها اليوم باش تكبر وباش نحكي عليها غدوه. تهيت نحكيو عليها اليوم وسكر عليها الدوسي، وكان يحب الطرف المعني بالامر يوضح مرحبا به لهنا ولا في اي بلاصه ولا على انستغرام ولا على فيسبوك. معناها فاش اكيد باش يتم توضيح على خاطر بالحق راهو تسريب كيف هذايا ما يتعداش بالساهل، ما يتعديش بالطبيعه ما يتعديش. راهو اذا كان باش تتقدم قضيه ويتم اثبات التسجيل هذايا راهو معناه سي سكاندالو، راهو فضيحه، راهو بالرسمي فضيحه اذا ثبت صحه هذا التسجيل. راهي فضيحه بالشناشن ولا كيفاش يقولوا بقلاقل كيف تترجم بالتونسي. يقول شناش نقول اللي تحب عليه بسيج ايش علينا. خلينا نقدموا ونتجاوزوا نمشيوا للقناه الوطنيه اللي البارحه الكلنا سهرنا تقريبا. المهتم بالشأن العام سهر ويتفرج حتى لين صوت مجلس نواب الشعب على نقولوا احنا التحوير الوزاري وتابعنا مداولات مجلس النواب حتى لاخر لحظه. بعد ما تم التصويت تهنينا الناس كل بيان سور. في عقاب الليل المؤسسه معناها القناه الوطنيه شنو باش تحط اغاني سوف كو الاغاني الشوا نتاع الاغاني هو اللي اثار الريبه. يا رندرا صدفه ولا مش صدفه؟ اذا كان بعد التصويت نسمع اغنيه كيما هذه اعطينا الدنيا العظيمه العمليه. عدنان الشواشي قال لهم ما دايما الحد الدنيا باللي فيها بذهبها بكراسيها ما دايما الحد. التكنيسيان نتاع القناه الوطنيه الاولى فريمون شابو برافو. ماهيش صدفه. امبوسيبل تكون صدفه. امبوسيبل. الجواجي ترشقت مطلوب حي ولا ميت يتكلم ما عادش باش ما لقاش العباره. لا هو ما ابارامون ما عجبتوش معناها الاغنيه يحسها هكا في العموميات مشى ديريكت تراه حتى الكلاش راهو زادت بارك الله تكنيسات الوطنيه يكلاشي وكلاش راقي راهو. نسمعوا الكلاش الثاني. عيبك انك خالفتي العهد ما وفيت، عيبك انك علينا كذبت وتعاليت. قريب يسميه جاس اسمك راك خالفت العهد وما وفيت. وعدنان شواشي تبارك الله اغنيته يا اخوي بالطبيعه تحيه للفنان الكبير عدنان الشواشي. وتبقى السؤال ديما انا نطرح تساؤل صدفه ولا ما هي صدفه؟ اسكو
وانا نقولوا احنا التقني حطهم وحده هكاك، نقولوا احنا حط سي دي يعني فهمني حتى كان يمكن في اللاوعي نتاعو يظهر لي صحيح. حتى كان مش واعي، اللاوعي نتاعو هو اللي قاعد يخدم فيها الحكايه هذيا، هو اللي قاعد يظهر ويوضح ويبسط يبسط في الداخلين نتاعو، فاش يخمم وفاش وشنو اللي حب يقول. عيبك والله عيبك يا اسامه زاد انت الراجل هذايا ما فهمتش دولي باش مطلوب حي ولا ميت باش تسبوا له في تتريده يديك من يصلح رايك. مرفق عمومي يا سيدي، مرفق عمومي، مرفق عمومي اسمه يكون محايد، مرفق عمومي ارجوكم. مش بالعاني هكا بالزر مش بالعاني. انا هاني طرحت سؤال وخليت باب النقاش محلول، انا نحل باب النقاش بيان سور بيناتنا لهنا وللمستمعين بيان سور باش هما يقرروا، هما يشوفوا اسكو صدفه ولا مش صدفه. باهي هيت نكملوا. ابتسمتوا زدت عرضت. انا بصراحه يعجبوني السودان، كما انا نمر الى انا غم وطني مع سونيا مبارك، هذا انا غم وطني محليهم السودان. باهي حبيت نحكي زاد على زميلنا المصور الصحفي. اكيد المصورين الصحفيين جزء مهم من التغطيه الاعلاميه، التصاور اللي نجموا نشوفوهم في نستعملوهم احنا في الراديو، نستعملوهم في التلفز، في اللي جورنو، وعندنا مصورين تبارك الله اليوم يتعاملوا مع وسائل اعلاميه كبيره، مع واشنطن بوست ومع ليزاجونس دو بريس الكبار، ونلقاو تصورنا ما نتصورهم بلوتو موجودين في اللي سيت الكبار ويتباعوا بالاف الدينارات، لانه بالرسمي صور ممتازه وممتازه جدا. كان نجموا نشوفوا الصوره نتاع زميلنا اسلام الحكيري اللي صورها ديرنييرمون في الاحتجاجات الاخرى في شارع الحبيب بورقيبه. لكن للاسف نحب نحكي لكم على ايقاف الزميل اسلام الحكيري المصور الصحفي. معلش بعد الاحتجاجات والله نقولوا احنا المناوشات تصير تونسيون كبيره في الاحتجاجات. قال زميلنا اسلام انه تم الاعتداء عليه، مشى تقدم باش يشكي، باش يقدم شكايه بامني، قام بالاعتداء عليه، قام بضربه، قام بشتمه. اسلام بطبيعه في حاله التشنج هذيك في النقاش هو صار وصار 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 وكذا. بطبيعه انسان يدافع على روحه، انسان تم الاعتداء عليه باش يدافع على موقفه، يلقى روحه موقف. التهمه بشنية؟ ينجم يكون ما عجبهمش معناها طريقه الدفاع على شخصه، كيفاش دافع على روحه، كيفاش حكى. يمكن ما عجبهمش الاتهام، ما نعرفش شنو هي اسباب الايقاف، لانه البارح وقت اللي هو مشى، هو اللي مشى هو اللي مشى باش يقدم شكايه معناها مشى باش يشكي. تم ايقافه غادي في المركز. شنو هو اللي تم في المركز؟ ما نعرفش، هذا هو اللي ما نعرفوش. وحبينا نتصلوا بالزملاء اللي موجودين توا في المحكمه باش يحاولوا يفسروا لنا شويه معناها والا اونتر طون مادامني انا نحكي نحاولوا زاده نتصلوا بزوجته، حاولوا نتصلوا بزوجته، لانه حبيت بصراحه انا حبيت زميلنا شاكر بالقاسم الصحفي في الاذاعه الوطنيه هو اللي معناها يعطينا تفاصيل. ما حبيتش نلتجأ للعائله، نعرف الوضعيه نتاع العائله وكل. احنا نحاولوا نتصلوا بزوجته، نسمعوا شنو اللي صار بالضبط، نحاولوا نحكيوا يعني بطريقه نوعا ما محايده شويه. ما نعرفوش شنو اللي صار وسط المركز. لكن مهما صار، مهما تخالفوا، نقولوا احنا بالكلام، انسان مظلوم يجي يقول لك راهو ضربني فلان ولا تم الاعتداء عليا ولا حاجه، معناها يتم ايقافه الواه. ونعرفوا نحن زاد اللي عندنا زميل اخر موقوف حاليا، ايمن البشيني، وتحكم عليه ب6 شهور لنفس الاسباب تقريبا، لنفس الاسباب. وقت اللي رينا زميلنا وليد عبد الله يتم تعطيله من طرف مواطن وهو قاعد ينقل في المباشر على قناه العربيه، معناها ما يكلموا حد، ما يوقفوا حد. واحنا اذا يتم الاعتداء علينا وتمشي تقول راهو تم الاعتداء عليا ولا راهو ضربوني ولا راهو عملول، يتم ايقافك. قداش ولات سهله واحد يتوقف بصراحه؟ معناتها شنو هي التهمه ياسر؟ واحد يمشي باش يشكي، شنو هي التهمه عليك انت تمشي بساقيك باش تشكي ويتم ايقافك. شنو اللي صار؟ تناوشوا بالحديث؟ ما نعرفش. وفما زاد ماشي تشكي بامني،
اي ولهنا ولو اي ما هو تعرف انت الامنيين في بعضهم لحمه واحده معناتها تلقى كلمه زرفت عياط تشنجت الاعصاب ما بين خاطر ماشي باش يشكي هو ديجا مشنج معناتها وماشي باش يشكي بامني دونك تصور كي تشنجت الاعصاب نتصور معناتها بالكش يخرج كلام ولا حكي بعد الله اعلم. لكن مهما يكون مش يتوقف مهما يكون ما تصورش معناها هو بركه معناها قام صاح ولا قال كلمه مال بلاسي. لا سورتو في معناها في البيريود هذيا وفي الوضعيه نتاعنا نحن اللي يعيش فيها الشارع راهي وضعيه صعيبه المده هذه فيها برشا حرب اعصاب بالحق حرب اعصاب شبيبه تبارك الله دمها سخون وناس موجوعه وخرجوا لبرا باش يعبروا باش يعملوا مسيرات معناها والكل ونتفاهم زاد كيف تجي شويه اغريسيون درا شنو لكن علاش نوصلوا الى حد انه انسان مثلا يتوقف على خاطر قال كلمة ولا هذه لا عنف. ناخذوا لحظة أماني زوجة إسلام. أماني صباح النور. صباح الخير. صباح الفل. أماني السؤال الواضح والمباشر اليوم إسلام علاش تم إيقافه؟ إسلام خرج يخدم على روحه يا اخي وقفوه وتهموها بتهم اللي هي ما عندها حتى صحه اعتداء على امني وقت اللي راجلي هو اللي مضروب في وجهه عنده اثار نتاع الضرب هذايا في وجهه مشى باش يشكي لقى روحه ديجا شكي بيه البوليس وعدوه ديريكت معناتها من باس معوم. هي المحاكمه نتاعو حاليا توا معناها توا اي من المنتظر معناه اليوم انه يتم التصريح بالحكم. بالضبط. باهي كما كنا نحكيو معناه هو مشى باش يشكي يلقى روحه مشى طالب يلقى روحه مطلوب. بالضبط مشى باش يشكي خاطر اعتدى عليه الامني وضربه في وجهه مشى باش يشكي يلقى روحه ديجا ملصقين له تهمه ما عندها حتى صحه فما شاهد معاه والشاهد هذايا شاف كل شيء وكما تعرفوا فما دي كاميرا معناتها في البلاصه اللي هو صارت فيها الحكايه هذيا كانوا ينجموا او ما يشوفوا لي كاميرا يعرفوا لي راجلي ما عمل حتى شيء وهو اللي تضرب معناتها بالعكس. اما هذا الكل ما صارش وديريكت وقفوه ما نعرفش علاش ديجا وقفوه ديريكتومون من با سمعوه من با شافوا لي كاميرا. سامحني اذا كان فما زوز اطراف في الموضوع ما فما اسلام وفما امني بالضبط. انت اليوم كي توقف اسلام وقف الامني معاه. الامني هو اللي لا سامحني اسلام مش يشكي يا اخي يلقى الامني يلقى الامني يسبقوا شكي ما نعرفش نتصور هكا سامحني مدام. وهذه حاجه تصير ديما معناتها حتى انا نحكي مع المحامين قالوا لي راهو اي عبد يمشي باش يشكي بامني جينيرالمون يلقى ديجا فما قضيه ضده تستنى فيه معناتها هذه حاجه قاعده تصير برشا ما نعرفش علاش هكا في تونس بحق شيء اسف. انا راجلي خرج باش يخدم على روحه معروف اسلام يحبوا يعرفوه قديش ما يعملش مشاكل قديش يحب خدمته قديش يحب تونس بالحق نوصل احنا للوضع هذا. راجل خرج باش يخدم على روحه يلقى روحه موقف توا من نهار لحد توا وجرائم ما ثم حتى صحة جرائم هذه ماهيش صحيحة وينجم معناتها نهدد بالحبس جوست خاطر خرج يخدم على روحه بالحق شيء أسف. أنا راجلي لا سرق لا ضرب لا خرج يخدم معناتها نوبل هذايا في الوضع هذا إنه عبد ياخذ ريسك باش يخرج يصور جوست باش العبيد تشوف شنو اللي صاير في البلاد يلقى روحه في الحبس والله شيء يحشم. معناتها كان فما مسؤولين يسمعوا فيا ولا عبد معناتها يفسر لي شنو الوضع اللي وصلنا له بالحق ايقافات على بعضها شيء اسف شيء يحشم. رجعنا لعهد بن علي ولا ما شنو اللي صاير معناتها الشيء هذا نذكره قبل كان صاير. رجعنا بالطويلي بعد 10 سنين من الثوره رجعنا هنوقفوا في العبيد ورجعوا الامنيين يضربوا في المواطنين من غير حتى سبب. والله غريب. احنا سامحني مدام نحب نقول لك اللي نعولوا على نزاهة القضاء باش يكون الحكم عادل على اسلام اليوم واكيد نستنكروا اي ايقافات لاي صحفي ولا اي مصور صحفي. تفضل. انا راني مانيش ضد الامنيين بالعكس الامنيين انا بابا امني نحكي معاك معناتها وماذا بي يخدموا على رواحهم وبالعكس معناتها نعاونهم ونشجعهم وهما يحيوا في البلاد. اما هالظواهر هذيا بالحق مش الكل مانيش قاعده نعمم في
كلامي معناتها فما كيما الامني اللي ضرب راجلي انا حق انا سيفه معناتها توصل. اسلام راهو صحفي محترف، اسلام يقري في الجامعه معناتها، اسلام فما اليوم دي جون هو اللي فورميهم باش يوصلوا يصوروا، ماهوش معناتها انا ماتور ولا فريمون شيء اسف. شوف مدام نلخصوا كلامك، الكل صحافه ماهيش جريمه، احنا قاعدين نعضدوا في كل الجهود الوطنيه باش ننقلوا الحقيقه، باش ننقلوا الصوره اوضح للرأي العام، وبالطبيعه نتمناو الحريه لاسلام. ان شاء الله ربي يظهر الحق، ان شاء الله ربي يظهر الحق، وان شاء الله ما عادش تتعاود الممارسات هذه. معناها راهو بصراحه ما نحبش نعلق وانا في وضعيه نتاع قادش نخرجوا ندافعوا نحن هكذا تزيد التعليق. صحيح. ان شاء الله فما القضاء يقول كلمته، ان شاء الله القضاء يقول كلمته بالحق. صحيح. بالحق، وان شاء الله يظهر الحق الاسلام. وبرشا ناس زاده اخرين اللي يجيونا تليفونات ونشوفوا اللي هما توقفوا على حاجات هما ما عملوهاش، وقاعدين في التحقيق يشوفوا معناها يصدروا بعد حقيقه الموضوع تظهر بالطبيعه. بيان سور القضاء هو الفيصل هنا. شكرا لكم. شكرا لك اسامه. ل11 فتنا وقت الاخبار، نمشي واخبار ونرجعوا نكملوا معاكم في الماده الموجيه حتى نص النهار. IFM ميتيو. نهاركم زين على IFM أحلى راديو. اليوم الأربعاء 27 جانفي.